دونك في هذا الفيديو ان شاء الله نحاولوا نديرو تصحيح ديال هذا التمرين اللي ما فيش دي كا معقدين، وانا في دي كا سامبل ماشي شي حاجه. دونك اول حاجه عندنا لو 5 1 ان لا سوسيتي انونيم ا ديريكتوار اي ا كونسيي دو سيرفيونس دينومي، شنو ديك الكلمه، اي كريي او كابيتال ديال 3 مليون درهم ديفيزون اون اكسيون دو لا فالور نومينال 1000 درهم. بيان سور الكابيتال كتكون من دي زابور نيميرير و ناتور. لي زابور ناتور عندنا لوكال، عندنا مارشانديز كريون سور كليون ديت انفير فورنيسور. لي زابور نيميرير قال لك لو كومبليمون دو كابيتال لي اكسيون دو نيميرير sont immédiatement libérés de minimum légal، يعني نهار الاول دخلت المينيموم ليغال. لي فري دو كونستيتيسيون دخلتو بار شيك بونكير 20000 درهم. 31/5 ان لو ديريكتوار appelle le directoire, bien sûr, la GIO, la somme générale ordinaire, appelle le deuxième quart des actions en numéraire avec date limite de versement à 15/9. À défaut de libération de cette date, les actionnaires retardataires supportant les intérêts de retard calculés en temps 10%. يعني او كان شي واحد تعطل ما جابش فلوس غنزيدو عليه انتيغي ديال 10% نهار يجيب فلوس. Dans le 15/9, tous les actionnaires ont libéré leur action sauf monsieur Qassem, détenteur de 200 actions qui n'a pas payé que le 39. المهم حنا نمشيو دقه دقه مع التمرين وديك الساعه نشوفوا شنو غادي نديرو. اول حاجه طبيعه الحال نتراسيو الجورنال ديالنا، كما كنخليو بلاصه ديال النضات. هما ديجا عطاونا في التمرين الكابيتال قالوا لنا هو 3 ديال المليون. دونك امتى كانت الكونستيتيسيون؟ كانت نهار 5/1 ان، هي الاولى نديرو 5/1 ان. الكابيتال 11 هو 3 المليون. مي في ليكزارسيس ما عنديش شحال هي القيمه تاع لي زابور والنيميرير، وعطيني المسائل اللي كيتكون منهم لي زابور ناتور. شنو غادي نديرو باش نجبدو الكابيتال؟ دابا حنا كنعرفوا ان الكابيتال هو 3 المليون ياك. دونك 3 المليون، ولا قبل ما نديرو 3 المليون نجبد القيمه تاع لي زابور اون ناتور. دونك هانتوما 3 المليون راه فيها لي زابور ناتور وفيها لي زابور نيميرير. انا طبيعه الحال باغي النيميرير. نبداو بالناتور. الناتور شحال هي لا فالور ديالو؟ ساهله. هنا كاين واحد المشكل، كاين واحد ديت يعني 180000 درهم، يعني شي وحده من هادو داخله فيهم 180 مي ما عرفناش شكون هي. دونك الحل غادي نديرو الحساب بطريقه عاديه. كو غادي ندير 500000 درهم ياك، غادي نزيد عليها 560000 درهم، ونزيد عليها سميتو كنقول نزيد عليها 120، ونقص منها 180. هكا غادي نلقى المونطون تاع لي زابور اون ناتور. نحسبو هادشي في كالكولاتريس طبيعة الحال. دونك عندنا 500000 درهم زائد 560000 درهم زائد 120 ياك. هادشي خاصنا نقصو منو 180. ديما لي ديت كنقصوهم، دونك كتبقى مليون. دونك القيمه تاع لي زابور ناتور هي مليون، وبما ان الكابيتال هو 3 المليون فالنيميرير هو 2 ديال المليون. مي هاد النيميرير شحال خدينا منه النهار الاول؟ غير المينيموم ليغال، راه قالوا لنا في التمرين. دابا صافي مادام جبت لا فالور تاع الناتور نجي نعوض عادي. دونك عندي 34 61 1 34 61 2 11 19. دونك في النيميرير غادي تكون عندي فقط عندي 2 المليون. 2 المليون والربع ديالها اللي هو المينيموم ليغال هو 500000 درهم. ناتور مليون. الى النيميرير كان 2 المليون والربع ديالو 500، شحال غتبقى؟ مليون و500. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للجورنال الاول ديال البروميس دابور. ندوزو للجورنال الثاني ديال الغياليزاسيون د بروميس. وقلنا ديما باش كنسهل عليا في الغياليزاسيون د بروميس بريفيرابل
نفرق النيميرير على الناتور. هنا غنسبقو النيميرير، راه ماشي مشكل، راه اللي بدينا به. دونك النيميرير 34 61 واحد فلوس بيان سور غادي تفيرسا كونت بونكير. يعني النهار الاول ولا في لو جور دو كونستيتيسيون ما كان لا روطار لا والو، بالعكس الروطار ما دار حتى للدوزيام كار 500,000 درهم. بالنسبه لي زابور اون ناتور، دونك بغيت نكحس بويسكو عندنا لي ديت لي زابور اون ناتور في الليبراسيون ديالهم ما كاينش حتى هو تعقيدات. كتشد هاد الكونط تاع لي زابور ناتور كان انولي، ها هو 34 61 جوج. شحال قدامو مليون. وكنجي هنا كنكتب كاع لي زيليمون اللي عندي. شكون هما؟ عندنا اللوكال، دونك جو بونس نشوف بلون كونطابل. بالنسبه للوكال جو بونس 23 11 على ما باقي اظن. دونك بالنسبه اللوكال غادي نعتبر طبيعة الحال هو الباطيمون ماشي شي حاجة. 23 21 شحال القيمة ديالها؟ 500,000 درهم ياك. تحت منها مارشونديس 31 11 القيمة ديالها 560. اش غادي يجي تحت منها؟ كريونس كليون، راه هو الكليون 34 21 120. هنا كاينه واحد الملاحظه، هو لا فيريفي الديبي مع الكريدي غنلقى هاد البلاصه زايده. علاش؟ حيت كما قلت لكم وحده من هادو فيها واحد ديت، يعني الكونط ديال الديت تا هو خاصو يبان. ها هو 44 ديت اونفير لي فورنيسور 44 11. ديما لي ديت لو لي زابورتي ترونيرو كيكون هنايا القيمه ديالو 180. دابا نفيريفي غادي نلقى طبيعه الحال ليغاليتي. اخر جورنال بقى هو ديال لي فخي دو كونستيتيسيون. امتى تخلصوا؟ المهم تخلصوا في لو جور دو كونستيتيسيون باغ شيك بونكير. دونك 21 11 51 41. اش عندنا في لي فخي دو كونستيتيسيون؟ 27 ألف درهم. دونك هكا سالينا الجورنال ديال كونستيتيسيون. ندوزو دابا ديال الدوزيام كار. بطبيعة الحال غنمسح هادشي. باش ندوزو للدوزيام كار. بالنسبه كما قلت لكم ما عندناش شي حاله معقده، غير واحد السيد دار روطار وصافي. دونك بالنسبه للدات ديال لابيل ديال الدوزيام كار امتى دارت؟ ها هي نهار 31 5 31 5 ايه. فاش كنسمع ابيل ديما 34 62 11 19. شحال تاع الفلوس؟ الربع الثاني من النيميرير. هنا فاش نمشي ناخذ الربع الثاني من الكابيتال من النيميرير. النيميرير كنا لقيناه هو 2 ديال مليون. تعطينا 500,000 درهم. كما قلنا 500,000 درهم هو الربع ديال النيميرير، حتى هو اللي داروا ليه لابيل. مزيان. امتى الفلوس قالوا لهم يجيبوها لهم؟ قال لهم يجيبوا الفلوس نهار 15 9. دونك نجيو لا دات ديال 15 9. مزيان. فهاد لا دات الاخوان واحد السيد ما جابش هذاك اللي ما جابش شحال عندهم اكسيون ويجينا هي راه كاين هنا نهار 15 9 لي زاكسيونير اون ليبيري لور اكسيون دو سوف كو فلان عنده 200 اكسيون. دونك فاش كتسمع ان عندك واحد الروطار يعني الفلوس غتجي ناقصه. هادي كديروها في بالكم. 34 62 وهنا 51. باردون قلبت هادشي. هنا فين خاص تكون لا بونك 51 41 وهنا 34 62. نورمالمون باش غندير جيستيفيكاسيون ديال هاد 500,000 درهم، يعني هاد 500,000 درهم خاصني جيستيفيكاسيون ديالها. كاين اللي غايقول لك هو الربع ديال النيميرير، اي صحيحه، ولكن حنا جيستيفيكاسيون كنبغيو نديروها بلي زاكسيون. دونك كنعرف ان الكابيتال هو 3 ديال المليون ياك. الكابيتال الا بغيت نردو فلوس ساهله. باردون الكابيتال الا بغيت منو لي زاكسيون غادي نقسمو غير على لا فالور نومينال اللي هي 1000. دونك حتى هاد 2 المليون بغيت نردها دي زاكسيون فغادي نقسمها على لا فالور نومينال هي 1000. دونك نحسبوها 2 المليون
على 1000 اللي هي لا فالور نومينال، يعني عندنا 2000 اكسيون. مزيان. كو حنايا في ديك 500,000 اشنو كنت كنتسنى؟ راه كنت كنتسنى 2000 اكسيون في لا فالور نومينال. واش كنت كنتسناها كلها؟ نو، كنت كنتسنى غير 0.25. واحد السيد عنده 200 اكسيون تعطل، واش تا هو تعطل ب 200 اكسيون كله لا غير بالربع ديالها؟ تا هو تعطل لي بالربع. هاد الهضره بلا ما نكثر عليكم، كو فاش كتبي تعرف شحال تاع الفلوس جات اشنو كتجي كدير؟ كتجي لهاد البلاصه هادي. دونك غادي نكبر سميتو. دونك الحساب ولا المونطون اللي حنا غنتسناو انه يكون هنا وهنا، كيف غنديروا ليه؟ غادي ناخذ لي زاكسيون نيميرير هما 2000 ناقص، ديما فاش كيكون عندك الروطار كتاخذ لي زاكسيون نيميرير وكتنقص منهم العدد لي زاكسيون ديال هذاك خونا اللي ما جاش. كو هذاك السيد عنده 200 اكسيون فوا لا فالور نومينال هي 1000 فوا 0.25. نحسبوا هادشي بطبيعة الحال. دونك 2000 اكسيون ناقص 200 فوا 1000 اللي هي لا فالور نومينال فوا 0.25. دونك جاتنا 450 ألف درهم هي اللي جات. زين. دونك نكتبوها هنايا 450 وهنا عاوتاني 450. دونك هداك السيد اللي ما جابش الفلوس امتى جابهم؟ ما جابهم هو تا نهار 30 شهر 9. دونك خصنا نبقاو تابعينو تناخدو الفلوس ديالنا. دونك 30/9 عين. الوغ هداك السيد راه سيت ان اكسيونير بطبيعة الحال، الكونط ديالو 34.62. ملي يجيب الفلوس غيجيبهم من البنكة. هنا بلا ما نكثروا عليكم، كو شحال تاع الفلوس كنت كنتسنى غير هو بوحدو اللي تعطل؟ شحال تاع الفلوس كنا كنتسناو 500. شحال جاتنا 50، يعني شحال تعطلات راه باينه 50. دونك خاصو يمشي يجيب لنا 50,000 درهم. مي البنكة ما غاديش تدخلها غير 50,000 درهم، 50,000 درهم زائد شي حاجه اخرى اللي هما لي زانتيغي. الكونط ديالهم 73.81. كيف غنديروا الحساب تاع لي زانتيغي؟ تا هما نزوميو عليهم باش تفهموا الطريقه. ولكن هاد القضيه ديال انني درت ديك 500 ناقص 450 راه غير حنت عندي واحد اللي دار الروطار وما عندي لا اونتيسيبي لا شي حاجه. نورمالمون راه خصنا نحسبوا لي زاكسيون ديالو. كيف غنديروا الحساب ديال لي زانتيغ؟ ساهله. الفلوس اللي كنتسالوه ها هي 50 فوا شحال هو المده اللي تعطل بها على حساب لي دوني اللي تعطيو في التمرين. هما كانوا كيتسناو الفلوس نهار 15/9، الفلوس هما جابوهم حتى 30/9، دونك تعطل ب 15 يوم. ولوطو دانتيغي هو 10%، دونك تعطل ب 15 يوم. هنا المده اللي تعطل بها واش تميزيغات بلي جور ولا بلي موا؟ طبيعة الحال تميزيغات بلي جور. دونك خصني نضرب في 15 على 360. كون قال لي تعطل بشهر كنت ندير 1 على 12، شهرين 2 على 12. الا قال لك تعطل ب 45 دير 45 على 360. لي جور كنقسمو على 360 فوا 10%. 10% جو بونس هو لوطو اللي عطاونا نيت. نعاود نتاكد منه. وي لوطو 10%. صافي نحسبو دابا هادشي. 50,000 درهم فوا 15 فوا 0.1 كل على 360. دونك خاصو يجيب لينا 208 درهم فاصلة 33. 208 فاصلة التوتال كله غيدخل للبنكة. دونك البنكة غتدخل ليها 50,000 و 208.33. دونك هادشي اللي عطل الله بالنسبة لهاد ليكزارسيس.